مرحبا بكم يا جماعة. الدبارة اليوم المدربل والبريك المكسر، هذوما les spécialités نتاع شيف اسماء العجيمي بي. سيسينا باش تورينا الدقله المحشيه، اما هيش اي دقله محشيه، باش نحشيوها بالفاكهه ومن بعد باش نعملوها enrobée بالشوكولا. هذه بنة رمضان، اقعدوا معنا. نسرين اليعقوبي مرحبا بيك مرة أخرى بحذانا. مرحبا، عسلامة، يعيشك. احكي لي كيفاش الدقلة هذيا ونبداو في ال recette. باش نعملوا كيف ما قلت انت دقلة محشية، باش نحشيوها بالفاكهة ومن بعديك باش نغطسوها في الشوكولا. حاجة ياسر بنينة ينجموا يستعملوها في سهرية رمضان، ليلة 27، ليلة النص، في أي مناسبة عندهم، كان فما tour ولا حاجة زادا ينجموا يستغلوا ال recette هذه ويعملوها. donc أول حاجة باش ناخذوا pâte à glacer noire نتاع Vanoise، باش نقصوها ونحطوا نذوبوها في bain-marie. ما لازمش يكون الماء نتاعنا ياسر هكا سخون. نعرفوا ديما الشوكولاتة تنعاونك، voilà. نعرفوا ديما الشوكولاتة ما لازمهاش نذوبوها directement على النار. donc عندنا طريقتين، soit الطريقة هذه نتاع ال bain-marie، معناها كسرونه معبيه بالماء نحطوا في وسطها un bol يركب مليح معاها، وكل اللي سخون هذاك اللي يبدا presque يغلي frémissant هو اللي باش يذوب لنا بشوية بشوية الشوكولاتة. الطريقة الثانية هي ال micro-ondes، المرة هذه نحطوا الشوكولاتة نتاعنا ولا ال pâte à glacer dans un bol ونبداو بال 15 ثانية، بال 15 ثانية، معناها نحطوا 15 ثانية في ال micro-ondes نخرجوها باش ما تتحرقش الشوكولا نتاعنا وتعجن. وكي باش نعملوها في bain-marie لازمنا نسخنوا الماء نتاعنا ونسخنوا ال bol ومن بعد نسكروا hors feu، نحطوا الشوكولا وندوبوها. وقداش هوني كمية الشوكولاتة؟ انا هنا خديت 200 غرام، وكل انت وال quantité، ما نجموش معناها انت وال quantité، مش كيما باش تعمل 100 غرام، مش كيما باش تعمل 300 غرام، مش كيما باش تعمل كيلو نتاع دقله. بالطبيعة انت وال quantité. donc هنايا الماء نتاعي انا سخون، نطفي عليه، نجيب هكا ونحط les chocolats كيف ما هكا، خليهم يذوبوا. entre-temps باش نحضروا ال sirop نتاعنا اللي هو sirop باش نلموا به الفاكهة نتاعنا. donc باش نستحقوا الماء 100 غرام ماء، عليهم 100 غرام سكر، قد الماء قد السكر. donc باش نحطوا احنا توا 100 غرام نتاع جلوكوز. هو المفروض نعملوا في عوض السكر نعملوا فوندون، كي يبدا مش موجود ومش متوفر عندكم تنجموا تعوضوا هوني بالسكر. انا حبيت نسهل. شنو يعطي الجلوكوز ولا الفوندون؟ يصبر لنا الفاكهة نتاعنا، معناها حتى من بعد تنجموا تخليوا الدقله نتاعكم حتى 10 ايام ولا 15 يوم ما يصير لها حتى شيء. اول حاجة، وثاني حاجة ينقص لنا من الحلاوة نتاع السكر. Voilà، donc هذوما 100 غرام. سؤال، وين نلقاو هذا؟ في les pâtisseries، المغازات plutôt اللي مختصة في البيع نتاع المواد نتاع les pâtisseries الاولية. voilà نتاع les pâtisseries اللي هو الجلوكوز. توا نحطوا نطيبوه كي يوصل ل 105 درجات نطفيو عليه. 105 قد كيف نعرفوه 105؟ بالترمومتر، فما هنا ترمومتر نتاع السيخ موجود. وكان ما عندناش ترمومتر كيف نعملوا؟ يغلي تحسبوا له 5 دقائق ومن بعد تطفيو عليه. باهي. Dans tous les cas احنا ما حشتناش ببونتا، حشتنا ب sirop يكون خفيف juste باش نلموا به الفاكهة نتاعنا. OK chef، نخليك ما نستحقوش قارص زاده، راه حتى شيء حتى شيء، ثلاثة مكونات هذوكم كهو. الا نرجع بحذا الشيف اسماء ومن بعد نرجعوا نشوفوا مع بعضنا الدقله farcie. chef مرحبا، باش نبداو؟ اللحم. اللحم donc voilà 5 5 5 تريفات باهين. Voilà ناخذوا déjà عندنا بصله مقصوصة، القصان peu importe، d'accord. نحطوا bien sûr الزيت نتاعنا. Donc هوني عندنا اللحم بقري. لحم بقري voilà. هو ماذا بيك راهو عندك كيما القناويه والمدربل يجيو بنين بالقديره وبالبقري. Bien sûr بعد يقعدوا كل حد شنو اللي يحب. نشعلوا الغاز نتاعنا. Alors هو لا ولا ما نجمش نحفظوا. Voilà donc toujours feu doux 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 doux، ونبدا نفوح en même temps. Alors نحطو هكا واحد، نبداو بالملح. Voilà شوية فلفل اكحل، voilà فلفل زينة. Donc au choix، soit حار والا حلو، كل واحد كيفاش ياكل. التابل بالطبيعة، والتابل. Donc كي يجي اللحم بقري. ولا مدربل تجي تابل. donc voilà اللي هو déjà مخلط فيه الثوم وفيه الكروية وفيه الفلفل زينه. bon وانا عندك حاجة، عندك السمن وعندك القرفه ديما شيشة شيشة لازم منهم هذوك. bon مانيش نحط سمن انا هوني، راني في المدربل، mais تو نحكي لك على القرفه. انا هذه خاطر هي القرفه يقولوا فيح نتاع الغنمي، انا le goût هذاك يعجبني، bien sûr ما نكثرش اما يلزم يكون موجود شوية شوية voilà شوية شوية. donc voilà نحرك، نخلي انا توا اللحم والبصل يخرج الماء نتاعو، regorge الماء نتاعو هذاك. و entre-temps شنو اللي باش نعمل؟ انا كيما قلت لك مرات الاخرين في الشتاء je choisis toujours الحاجات اللي نطيبوهم في الصيف ب tomates fraîches، ناخذ سيكام اللي هي مدشه بالثوم والا اللي en cubes، نختار حاجة منهم اللي هي c'est la tomate fraîche وصيفيه. voilà exactement، خاطر هالحكايات يطيبوا كان tomate fraîche. donc heureusement que عندنا سيكام qui remplace tout. voilà c'est bon. لا هوني ça y est c'est bon، مريقله امورها واضحة، مانيش باش نرحيوها، نخليوها غاديكا شوية. donc voilà le temps اللي هما يتقلاو دوب باللاش ويخرجوا الماء كيما قلنا. وعندنا البريك المكسر هذا، عندنا البريك المكسر. اي alors لالا البريك المكسر به باش نبداو. alors ناخذوا مغرفه سمن، سمن مش مغرفه، مغرفه سمن كمان هي راهو، اما انا باش نحط السمن شوية هوني هكا voilà، وناخذ اللحم مفروم. donc مغرفه اخرى s'il te plaît، سامحني ملاك. voilà هذا ياسر، مش لازم ناخذوا اللحم هذايا الكل. voilà هكا. تعرفوا البريك المكسر سيسينا؟ لا اول مرة نسمع. حتى انا بيدي ماذا بينا تعطينا اكثر، بينا تتشوق فينا خاطر انا presque توا الايامات هذوم الكل قاعدة نسمع في حاجات جدد عليا الحقيقة. donc la vieille école et la nouvelle école. voilà. donc البريك المكسر شنو هو؟ alors هو البريك المكسر راهو en fait c'est comme بريك الدنوني. نشعلك la farce. اي ال farce كيما بريك الدنوني، كيما بريك الدنوني، sauf que la pâte هي بالفرينه هكا هو. donc باش نعملوا donc بريك دنوني هذا، اما ماهوش بسمي، مش بريك دنوني، بريك مكسر. ça y est عرفت عرفت. d'accord ضبطوا déjà قبل. voilà donc ça sera juste فرينه bien sûr فيها الزيت وفيها الجولدينا وفيها السمن. d'accord donc احنا شنو باش نعملوا توا؟ قولي. باش ناخذوا alors une casserole، ناخذوها من غادي كمالك tout de suite. نشعلوا الغاز. انا اللي نحب نشعل. هات نشعلوا هذايا ونحطوا عليه مش مشكلة. voilà اي واحد فيهم. نخليو اللحم هوني خاطر فيس عملتيه باللحم المفروم. اي donc comme d'habitude مانيش باش نكيل. voilà يزي هكا. donc توا قاعدين نحضروا لل pâte. لل pâte. voilà ناخذوا الجولدينا. voilà ماذا بيك تحركوا شوية باش ما نحركوا، ما حبيتش يهبط الماء. لا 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 ما يسالش، هو باش يطيب في الماء نتاعو. donc ça dérange pas كي باش نهبطوه نحركوه. alors ناخذوا شطر مغرفه هكا جولدينا. اي voilà donc ومن بعد السمن. voilà donc هذا juste راه نسخنوا فيه باش يذوبوا مع بعضهم يوليو يعطيك الصحة. voilà يبداو دافين، ماذا بيك تعمل دافي. راهو الماء normalement عندنا احنا دافي، كي باش ندفيوهم مش مشكل. عندنا الماكينة هذيك تحضر لنا sans problème. voilà c'est bon نسكر عليها. نجموا نحطوا هذه puisque بالسمن مش مشكل ما يقلقش، نحطوها غاديكا. alors ça y est هذاك باش ناخذوا ال bol نتاعنا. اي باهي الفرينة نتاع السنبله الذهبية اللي بيدا exactement. alors شنو اللي باش ناخذوا احنا؟ bon تو نكيل لكم مش مشكل. هي سيسينا سامحني قصيت عليك. مش مشكل. شنو القاعدة تعمل؟ ça y est وصلت ل 105. اي انا déjà ال sirop نتاعي طاب direct نفرغوه في حاجة باردة باش ما ترجعش عليه السخانه ويزيد يكمل يطيب. هذايا astuce زاده مهمة. donc وصلت قد قد بالترمومتر وبعد بردته direct. exactement. والشوكولاته مازال زاده ça y est ذابت. très bien. نستناوها تبرد شوية اخر باش نزيدوا عليها الزيت. OK، donc انت توا تستنى في الجلوكوز باش يبرد زاده كيف كيف باش نجموا نعملوا الخليط نتاعنا. اي donc اجا بحذانا شوف البريك المكسر. المكسر اي حاجة جديدة هذايا. اش قولك ترى؟ انا باش نسبق لك. قولي تنجيب لك. قولي صفيه باش نخرجوا الهواء من الفرينة. voilà، merci. ريحه بنينه هوني، ريحه السمن ما شاء الله. bon اجا نقول لك راهو نجمو نحطوا خميره كي نحبوا نتاع بنواز، الخميره voilà كي نحبوا نحطوا شوية خميره y a aucun problème، ما نحبوش ما نحطوش. واضح. voilà donc bien sûr pincée de sel فيها voilà كيما سوفلي معناها. لا مش كيما soufflé، non. باش تتبسس هذه. voilà donc voilà هكا كان لقيناها ناقصه تو نزيدوا شوية زيت بارد، ما فماش مشكل. بالك على سويبك. ما تخافش ما تخافش ما تخافش، j'ai l'habitude. voilà هذه باش نجربها. بس نحط الطماطم ولا نزيد؟ حط الطماطم صحيح، حط الطماطم voilà تاع سيكام بالطبيعة كما قلنا هي حاضره هذيك. voilà voilà ونقص النار وحركها وخليها توا هي كيف كيف. oui chef سايب الماء نتاعها. voilà sablage معناها هنايا. تنجم تقول sablage، pas tout à fait، mais تنجم تقول sablage. بعد زيدها الماء. كي quand même لازمك تعمل هكا باش تشوف est-ce que c'est bon والا لا. متولي. voilà donc الماء غادي كان عندنا s'il te plaît سيسينا. رد بالك سخون. اي ماء سخون هذا نعطيك ماء بارد. هو راهو نجمو ماء سخون. ماء سخون ما يقلقش. باهي نعطيك ماء بارد. حط لي هوني. voilà وزيدني معاه شوية ماء بارد. تنقول لك انت صب، تنقول لك انا. oui صب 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 شوية يزي c'est bon. نزيدو شوية ماء بارد. OK اللحم مازلنا ما فوحناهش ملاك. باهي donc نحطوا له شوية ملح شوية فلفل اكحل. OK وكها مش لازم نحطوا قرفه اليوم. معناها ماء دافي هذا. ماء دافي يعطيك الصحة. صبي بشوية بشوية. voilà زيد شوية. normalement وكانها هي هديه توا هكا حضرت. هاي مانيش باش نزيدها ماء en principe، مانيش باش نزيدها ماء. ونعجنوها ولا juste؟ لا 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 لمان. شفت les pâtes هذوما ماك تعرف انت ما يلزمهمش العركان. على خاطر باش يوليو يابسين من بعد، وحنا نحبوها تقعد حاجة هشوشه. صحيح. donc هذه ملح وجولدينا وسمن وزيت زيتونه والا الزيت اللي عندك معناتها. bon انا نعملهم بزيت زيتونه هالحكايات، واللي ما عندوش واللي ما يحبش يقعدوا هذيك من بعد اذواق راهو. voilà هذه la pâte نخليوها توا ترتاح على روحها هوني. OK très bien. هذوما سكرت عليهم c'est bon، فوحتهم parfait يعطيك الصحة، رجلت لهم امورهم سكرت عليهم. voilà donc شو قعدنا البيتنجان سي هذيك ماك تعرف البيتنجان في الماء والملح باش هكاك ما تشربلناش الزيت، خاطر من بعد احنا باش نقليوها. الحمص puisque احنا مرقنا وحطينا الوحدة نتاعنا باش نحطوا. مازلت ما مرقتش راه انا juste حطيت الطماطم، هي déjà الطماطم راهي باش تسيب الماء easy هكا الحمص pas plus que ça. OK هكا هو ديما نحطش شوية نمرقوا شوية نزيدوا شوية برك، هي déjà ماهيش شايحه الحمص تاع ديما نحطوه عمري ما نحطوه يتقلى باش ما يحرمش. voilà يحصرمش. يحصرمش يحصرم نقولوا شنو هو يحمرس وشنو هو يحصرم؟ لا حتى واحدة منكم يحصرم يحصرم معناها يقعد ما عادش يطيب، خاطر كان يتقلى ما عادش يطيب من بعد. voilà كي البطاطا دايوغ كي برشا. voilà واللوبيا لا ذيك في الاخر عندك هو والخل في الاخر. OK chef ميلا نخليك انت juste تعمل لنا هكا تنظيفه صغيرة. احنا entre temps ظهر لي الجلوكوز c'est bon normalement هو مازال سخون شوية اما ال sirop ال sirop اي مازال سخون شوية اما مش مشكل، نبداو حتى نعطيو ال recette le temps اللي tout de suite. donc هنا باش ناخذوا 100 غرام لوز ابيض، 100 غرام بوفريوه مرحيين، باش ناخذوا 30 غرام سكر محور نتاع viennoise، donc 3 sachets خاطر احنا نقولوا هذه الوحدة فيها 10 غرامات وزن. هوني ما نسحقوش كيف العادة باش نغربلوه. OK. تحلي انت tout de suite. hop hop نحطو، ناخذو نخلطو بها. تفضل. voilà، تو يقول ال sirop معاه السكر تو تجي حلوه. لا، راهي ما تجيش حلوه. d'ailleurs الدقله هذه تنجموا زاده تبيعوها وتسترزقوا منها. ال recette؟ اي. معناها انت عطيتهم فكرة نتاع مشروع. اي، هذه فكرة نتاع مشروع وناجحة بالكدا بالكدا. donc هو من المفروض خاطر قلت لي انت le fait اللي احنا حاطين الجلوكوز تصبر. صحيت، باش تصبر وتقعد معنا وقت اطول. وحتى هذه تنجموا تعملوا بها كعابر كعابر معناها نتاع بوفريوه ولا كعابر نتاع لوز يقعدوا لكم. للعيد. très bien. donc ال sirop normalement احنا نحطوه بارد، اما puisque احنا ما عندناش برشا وقت باش نبدا نتبع بشوية بشويه. بسم الله. الليمون ديما راهو ما نعجنوش على خاطر الفاكهة نتاعنا تقر الزيت نتاعها وتولي تقلق من بعد. نتبعوا بشوية بشويه. نجموا هوني تفوحوا بشوية عطرشيه كان تحبوا. حابين نتشرها. oui، ريحه الفاكهه. voilà، هوني ولات عندنا pâte homogène، كل شيء دخل في بعضه بالكدا. نجمو نهبطوها على ال plan de travail نتاعنا. très bien. نحيو هذوما من بحذينا. هاي ريتها هكا كيفاش ما تبداش مزيته وملمومه بكلها. donc انا باش نسهل على روحي نقصها هكا، وماذا بينا هذوما ديما نغطيوهم باش ما يشيحوش. باهي. donc نعملو هكا boudin. اي، باش نعطيكم زاده طريقه سهلة باش ما تاخذش منكم برشا وقت كي تجيو باش تعملوا كعبات الدقله محشيين بالفاكهه. هكا boudin طويله. donc هذا c'est des amandes بقشورهم. هذا amandes و noisettes. d'accord. donc نجيو ناخذوا كعبات الدقله نتاعنا بالطبيعة يكونوا نظاف ونقرصوه، نحطوه هكا كعبه فوق اختها هكا هكا. donc c'est plus rapide ومن بعد تك تك تك. صحيح، اسهل وانظف وارتاح en plus في الخدمة. انا قلت لك هذه راهي معناها ينجموا ال recette هذه يبداو بها مشروع. donc حبيت نعطي التفاصيل نتاعها الكل. voilà، من بعد نجي voilà بسم الله نقصو. impeccable. hop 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 hop. ناخذو spatule coudée، نعملو هكا الكعبات الكل نحيوها. وتوا بعد تكمل finition سهلة على الاخر. donc نجيو نعملو هكا نخرجو هذوما الزايدين الكل. هوني فما حل، يا تعملوهم enrobés في الشوكولا كيف ما احنا، ولا ترشقوا فيهم كعبات فاكهة. باهي، مالا خليك تكملهم الكل. تورينا كعبه اخرى encore. خلينا نمشي بحذا شيف اسماء باش توريني ال pâte نتاع البريكه المكسره. entre-temps خليك تكملهم ومن بعد نشوفوا l'enrobage اللي بالشوكولاته. chef alors حلينا ال pâte نتاع البريكه المكسره. واستنيتك ما كملتش على خاطر la technique، في تكنيك اللي هي alors ترجع شطر هكا. اي انا نزرب باش نجي نشوف غادي راني. وتعاود تحل كي ال pâte feuilletée sur 3 sur 4، y a pas de problème. انت كيفاش تعطيك الوحدة العجينة تعاود تحلها. voilà، donc نمسو كيف نمسو هكا تفهمها. normalement الناس الكل كيفي معناتها c'est pas une science là. donc voilà voilà voilà. donc نخليها هكا شوية انا باش ناخذ اللحم. اي alors اللحم باش نشوف est-ce que هو normalement c'est bon برد. اي برد. donc نجمو باش ناخذو نحطو فيه جبن قيصر alors اللي هو emmental gouda مع بعض. مع بعض. voilà très bien. هي لما حاله c'est une ouverture facile، تتحل بسهولة وتعاود تتسكر بسهولة من بعد. ال paquet refermable، donc نجم نستعملوه جمعه كامله. voilà. Donc نحط لك غاديكا في الوسط. Voilà، حط لي هكا، parfait، très très bien. Donc وانت ملاك كنت تحب تحط لنا زيت يبدا يسخن. Oui chef، tout de suite. Voilà. Donc باش نقليوهم الكعبات. باش نقليوهم، علاش قلت لك هو كي بريك الدانوني sauf la pâte qui est différente. بريك الدانوني عندنا السميد والفرينه، هوني عندنا كان الفرينه. Alors اللي عنده emporte-pièce كيما هذه ولا اللي عنده كاس ولا كيما تحب، donc تعمل هكا كعباتك. ما نقفوش خاطر ما عندناش احنا وحده هكا emporte-pièce هكا. Tout le monde n'est pas censé la voir. Voilà. احنا توا نجمو هذه نعاودوها كي نحبوا. اي نعاودو نعملو بها. Voilà، bien sûr. Rien ne se perd يا بنتي، حتى شيء. Voilà، alors انا هوني حضرت عظم ابيض. نهز الكعبة. العظم هذيك الكعبة. Voilà. Bon انا ديما كل شيء ما نحبش الماكينات وما نحبش نخدم les moules، فما قوالب يسميهم يعملوا بهم هكا بريك دانو. انا نحب كل شيء بيديا، نهز بيديا باش تفهمها ونسكر بيديا، نبدا نحكي انا وياها. Tu vois، donc voilà، قول هيا ما تنبزنيش، juste سامحني. ال papier lilas. Voilà، tout de suite. Papier lilas. انا ما ريتش راني هاك. توا تجي، توا تجي، خليك الدقلات ويجي شوف كمل. سامحني زاد تعطيني صحن s'il te plaît، كيفاش تعمل. تعطيني صحن هاكا عندنا اللوطه باش نحط فيه الكعبات. انا هكا نحب نسكر بيديا، هي بالفرقيطه حلوة راهي ماهيش خايبة، ولا داك القوالب يبيعوا فيهم زاد كيف كيف مش خايبين. لا ما حتى هكا محليهم وزاده ينجموا، بس قلنا لهم تنجموا تعملوا مشروع صغير احنا بالدقله، même حتى هذه ينجموا يخرجوها في ال gamme تاع السلام تاعهم، العباد اللي تبيع واللي تخدم محليها. Voilà، donc tu vois نعملوا هكا بالابيض هذاك نتاع العظم باش تلصق من بعد ما تحلش، باش الواحد القليل ما يتحلناش. Donc نعملوا هكا ونجموا نحطوهم في ال four madame. تنجم، اما يولي ما عادش بريك مكسر، يوري بريك مش مكسر. شنو يولي؟ بريك صحيح. خاطر هو اصله راهو تقلي ما نجمو bien sûr، راهو فماش y a pas de règle في الماكلة، فما juste on respecte les recettes قدم pour moi وهكا هاو باش نقعدوا l'identité نتاعنا موجودة ديما. هذيك هو اللي نحبو انا. Donc lilas ديما بحذايا s'il te plaît. Voilà. Hop خلي لك. كان تحب تجي تجرب كعبه اجا. اي خليها هذيك عندها زاد دقليتها قاعدة كيما تحب. Donc on a encore. انا باش نخليك شيف اسماء تكمل كعبات البريك المكسر نتاعك، ويظهر لي زاد باش نقلي راني البيتنجيله. اي باش نقليو البيتنجيل، وانا هاني باش نبدا نقلي déjà في البريك المكسر خاطر الزيت سخن، c'est bon. Donc نقليو البريك المكسر، نقليو البيتنجيل المدربل presque حضر. اما قعدوا معنا على خاطر مازال الدقله المحشيه مازلنا ما عملناش l'enrobage نتاعها اللي بالشوكولاته. Donc à tout de suite بعد فاصل صغير. مازلتوا معنا في بنة رمضان، المنيو مدربل وبريكه مكسرة بنينه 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 ومهروشه وسهلة و ça y est طابت وتقليت المدربل. Voilà كيف كيف. Donc bientôt باش نحطوا له البيتنجيل قليناها ça y est، قلينا البيتنجيل. Donc توا باش نزيدوا نقصوا le maximum. Voilà، alors شنو اللي باش نعملوا احنا توا؟ البيتنجيل نتاعنا تقلت، اللحم نتاعنا مريقل، donc ال sauce نتاعنا c'est bon. شنو اللي باش نعملوا؟ باش نرميو هذوما بيتنجيله. Voilà، donc فما اللي يحب يرميها وفما اللي يحب، سامحني هذه سخونة شوية quand même زدنا كي عملناها. Donc وفما اللي يحب يقول لك لا نحب ما نحبهاش نغطسها انا في ال sauce. Bon هيك تغطسها راهو تزيد تبنين. اي بنين هون. اي voilà يتخلط مع الصوص نتاعو هذاك وك الخل والثوم والكل. مازلنا الخل والثوم. Oui لا هذاك الكل c'est vraiment اكل ال touche finale نتاع اللي تحطهم مع الفلفل. Et hop يلا وفات الحكاية كلها. Donc شنو اللي باش نعملوا؟ نريقلوهم الكعبات نتاع بيتنجيله، نحطوهم بالكدا هكا. Voilà، donc شنو هو الاخر؟ ما نساوش عندنا كعباتنا هذوما، ما تخافش هذوك ما توريك. OK، donc باش ناخذ سامحني. تفضل. Voilà. هكا هاو voilà. donc باش ناخذوا شوية ثوم، voilà نحطوه هكا، وناخذوا شوية خل هكا vraiment شويه. والفلفل هذايا. والفلفل. نعمل لك فيه. صحيتك voilà. quelques هذوما باش يخرج المطعم نتاعو. يعطيك الصحه. قرين الفلفل منا voilà، وقرين فلفل منا نغطيه وما عادش نحركو. par contre شنو نعملو؟ alors شنو باش نعملو؟ باش نعملو احنا alors مش مشكل بهذيا بركة، ونعملو هكا ندوروا شوية voilà، ما عادش نحركوا بالمغرفه خاطر يتهلك كل شيء. OK. par contre كي ندوروا هكا voilà هاك الخل والثوم المطعم الكل هذاك il se diffuse partout. voilà exactement. خليك مالا juste تعمل dressage نتاعك الكل. سي سينا احكي لي. انا هوني كملت ça y est كعبه الدقله نتاعي، ذوبنا ال viennoise ça y est. توا باش نزيدوها زوز مغارف كبار نتاع زيت. OK هذوما باش يعطيو اللمعة. صحيت. hop هكا نخلطوها، وانا باش نفرغها في bol ماء اصغر باش نجم نجلسي بالكدا. OK بالكدا هكا. donc هنايا ça y est نحي بيدي باش ناخذ المغيز نتاعي باش نلم بها الشوكولا. بسم الله. hop très bien. وتوا نبداو. هوني عندي cure-dent نحط فيهم كعبات الدقله نتاعي. هاي. ومن بعديك نغطسهم كيف ما هكا. تبدا باردة الدقله. صحيت. OK impeccable. هكا نحطوها direct هكا. OK نخليها تستقطر في عقلها. très bien. خلينا نكمل انا مالا نعمل كعبات زاده. تعرف شنو تعمل لي؟ دوبا هكا انا كي نحطهم نحي لي ال cure-dent وزين لي بشوية فاكهة. خلينا OK OK chef tout de suite. OK كيف باش نحيو لك انا ال cure-dent؟ لا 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 خليه تو يبرد شوية. من بعد نعملو هكا. OK très bien. هكا هكا شوف شوف. صاد بيك المرة هذه. normalement هي تبرد شوية ومن بعد ندوروها تتنحى. باش ناخذ papier شوية papier lilas هذاك ديما يعاوننا. الفاكهة لازمنا نحطوها من الاول قبل ما تجمد الشوكولا. voilà oui. donc هكا نستقطروها مليح ومن بعد نحطو. هو الشوكولا ينجموا يعملوا pâte à glacer blanc ولا chocolat au lait، ينجموا يعملوا اللي يحبوا. voilà هكاكا très bien. entre-temps ظهر لي قلت لي جيب لي petite coupe de glace. اي ال Paname، donc ال glace Paname باش نعملوا ال glace Paname تاعنا نبردوا شوية. انا راني باش نحط المدربل نتاعي. باهي حط المدربل، حط voilà خاطر ريحته ما نحكيلكش. voilà حط المدربل. اللي يسمع يقول لك هذه باش تاكلوا توا. لا يا جماعة donc هي في ساعة ما تشيح راهي من بعد الشوكولا ما عادش تقلق ريتها. اي نعرف. هاي donc عندنا خديت ال glace انا نموت عليها على خاطر اللي هو fraise fraise و vanille. fraise لا amande. Fraise aux éclats d'amande بنين ياسر و vanille زاد. Donc خرج ملا قدهم انت le temps انا كملت الدقله. OK قولك اسمع glace خليوها تسخن شوية برك. entre-temps نكملوا الدقله نتاعنا. Donc نعاود نذكر بالمنيو نتاعنا نتاع اليوم. اليوم عملنا مدربل مع شيف اسماء العجيمي بي، عملت لنا مدربل ريحته بنينه. علاش؟ خاطر فيه القرفه وفي الاخر حطت الخل وحطت الثوم، حاجة حاسيلو بنينه ياسر. هكا مشقوق في وسطه، وكل فلفل المشقوق في وسطه، وكل وريقه ليلى باش نجموا نصفوا بها الصحن. وعملنا زاد البريك المكسر مع الشيف نسرين اليعقوبي. عملنا حاجتين، عملنا ساعة الدقله محشيه ومن بعد عملناها glacée في ال pâte à glacer viennoise، هذوما اللي حاضرين تنجموا تشوفوهم. وقاعدين نعملوا في des coupes de glace. Juste خليتو tiens باش ناخذ شوية ماء سخون comme ça اسهل. Voilà. نكملوا. ملا ريحه يا اسماء. شوف كي نقول لك مع السيكام il faut pas la changer. Vraiment elle donne un résultat تقولش عليك طيبت بالطماطم تاع الصيف. شنو توا هذه شوكولاتة و glace وشيء عندي برشا بنه انا هوني، مش كان انت راه مدام اسماء. لا يعني شو ما فهمنيش نشم فيها، ما قاعدة نخزر. voilà. لا. Voilà. Et là, j'ai mes coupes de glace حاضرين زاده كيف كيف. نحط لك عليهم شوية glaçage اللي حضرناه تاع viennoise. اي علاش لا؟ Fraise chocolat vanille oui. اش قولك؟ Oui un bon mariage. ال menu نتاع اليوم نعاودو. Alors هاتو ناخذ لك الشوكولاتة هذيك تحط لي شوية. المنيو نتاع اليوم بنه على بنه. عملنا الدقله اللي هي farcie بالشوكولاته، عملنا petites coupes de glace بال glace Paname اللي عاونتنا، وبال pâte à glacer المدربل والبريكه المكسره مع الشيف اسماء. Merci beaucoup chef نسرين، ميرسي، يعطيك الصحة، bravo. Merci beaucoup، يعيشك شيف اسماء، يعطيك الصحة. Merci merci ليكم انتم اللي تابعوا فينا كل نهار. ما تنساوش تتفاعلوا معنا على les réseaux sociaux، page نتاع الكوجينه فيسبوك انستغرام، عندنا زاده ال page نتاع نسرين، والا تلقاو les recettes نتاع الشيف اسماء في ال resto ولد البي Oui اللي هو voilà في المرسى. Donc هذا الكل تنجموا تعاودوا.